بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. يا عليم يا حليم يا كريم سبحان ذي الملك والملكوت. يا عزيز يا جبار يا متكبر سبحان ذي الملك والملكوت. إياك نعبد وإياك نستعين. يا خالق يا بارئ يا مصور سبحان ذي الملك والملكوت. يا ملك يا قدوس يا سلام سبحان ذي الملك والملكوت. يا فاصل يا واصل يا عادل سبحان ذي الملك والملكوت. إياك نعبد وإياك نستعين. يا ودود يا محمود يا معبود سبحان ذي الملك والملكوت. يا مجيب يا رقيب يا حسيب سبحان ذي الملك والملكوت. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. آمين. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اغفر لي. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. الحمد لله الذي يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير.
اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني. اللهم قنعني بما رزقتني وبارك لي فيه، واخلف علي كل غائبة لي بخير. اللهم اجعلني فرجا ومخرجا وارزقني خير من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب، بحق محمد وآل محمد. سبحان الفتاح العليم، يا أبد يا سند يا صمد. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، يا كافي يا شافي يا معافي. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. سبحان الفتاح العليم، يا نبيل يا دليل يا مقيل. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، يا فتاح يا نفاح يا مرتاح. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، يا بصير يا ظهير يا كبير. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، يا لطيف يا خبير يا مجير. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. سبحان الفتاح العليم، يا مفرج يا ناصر يا منتصر. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، يا تواب يا أواب يا وهاب. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، يا مدرك يا مهلك يا منتقم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. حميم، تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم، غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. لا إله إلا هو إليه المصير. لا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا الله وحده لا إله إلا الله وحده لا شريك له. لا إله إلا الله له الملك وله الحمد. لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا الله الذي في السماء تقدس اسمك، أمرك في السماء والأرض كما رحمتك في الأرض. واغفر لنا حوبنا وخطايانا، أنت رب الطيبين. فأنزل شفاء من شفائك ورحمة من رحمتك على هذا الوجع. أذهب البأس رب الناس
واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. والحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. اللهم أنت السلام ومنك السلام تبارك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة. سبحان الخالق الرزاق. يا الله يا الله يا الله يا ذا الجلال والإكرام. يا رحمن يا رحمن يا ذا الجلال والإكرام. سبحان الخالق الرزاق. يا رحيم يا رحمن يا ذا الجلال والإكرام. يا حنان يا منان يا ذا الجلال والإكرام. يا باعث يا وارث يا ذا الجلال والإكرام. سبحان الخالق الرزاق. يا بديع يا رفيع يا ذا الجلال والإكرام. يا مفيد يا مدبر يا ذا الجلال والإكرام. سبحان الخالق الرزاق. يا طالب يا غالب يا ذا الجلال والإكرام. يا وكيل يا كفيل يا ذا الجلال والإكرام. يا قادر يا مقتدر يا ذا الجلال والإكرام. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن
إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. الحمد لله الذي عرفني نفسه يتركني عمي القلب. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وآله. الحمد لله الذي جعل رزقي في يدي ولم يجعله في أيدي الناس. الحمد لله الذي ستر عورتي ولم يفضحني بين الناس. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة. الحمد لله الذي عافاني في جسدي ورد علي روحي وأذن لي بذكري. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اغفر لي. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه غير مكفي ولا مودع ولا مستغنى عنه. ربنا اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة. يا نور يا برهان يا مبين يا منير. يا رب اكفني الشرور وآفات الدهور وأسألك النجاة يوم ينفخ في الصور برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين. يا مسبب الأسباب يا مفتح الأبواب يا سامع الأصوات يا
يا مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. الحمد لله الذي لا ينسى من ذكره. الحمد لله الذي لا يخيب من دعاه. الحمد لله الذي لا يكل من توكل عليه إلى غيره. الحمد لله الذي هو ثقتنا حين تنقطع عنا الحيل. الحمد لله الذي هو رجاؤنا حين تسوء ظنوننا بأعمالنا. الحمد لله الذي يكشف ضرنا عند كربنا. الحمد لله الذي يجزي بالإحسان إحسانا. الحمد لله الذي يجزي بالصبر نجاه. الله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. يا ذا الجلال والإكرام ويا ذا الطول لا إله إلا أنت ظهر اللاجئين وجار المستجيرين وأنس الخائفين. إني أسألك إن كنت في أم الكتاب شقيا أن تمحو من أم الكتاب شقائي وتثبتني عندك سعيدا. وإن كنت في أم الكتاب محروما مقترا علي في رزقي أن تمحو من أم الكتاب حرماني وإقتاري وارزقني واثبتني عندك سعيدا موفقا للخير كله. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم. اللهم اغفر لي خطيئتي وجهلي وإسرافي في أمري وما أنت أعلم به مني.
اللهم اغفر لي جدي وهزلي وخطئي وعمدي وكل ذلك عندي. اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أنت أعلم به مني. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت، وأنت على كل شيء قدير.